الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا. हम पाकिस्तानी हैं, हम कश्मीरी हैं, हम पाकिस्तानी हैं, हम पाकिस्तानी हैं, कश्मीर बनेगा। اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. وَدِنُ دَارًا خَيْرٌ مِنْ دَارِهِ وَأَهْلًا خَيْرٌ مِنْ أَهْلِهِ. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واغفره. أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. هديته للجهاد وأنت أعلم بسره وعلانيته. جئناك شفعاء فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناتها. اللهم إن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم إن كان زكيا فزكه. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. दुश्मनों को खबर करो, मेरे चारागार को नवीद दो, वो जो पाक पंथा أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم إنا نسألك الأوقات المطابقة والأبواب الميزان. آمين يا رب العالمين. الله أكبر.